السلام عليكم. جبتكم اليوم بواحد الوصفة زوينة زوينة البنات، بزاف زوينة بزاف. فعوض ما نوضو كنقليو الفلفله، نقليو الدنجال والزيت، وراكم عارفين دابا الزيت كلشي ممنوع، القليان خايب، كتسمع غير القليان خايب، القليان كيدير المرض السرطان، القليان ما زوينش. وحنا احنا راه عارفين المغاربة عزيز علينا القليان، كنموتوا عليه. واحد الطريقة في بلاصة القليان ديال جامع الخضر فنه فنه، كتجي magnifique، مزوينة واعرة، طريقه غزاله غزاله غزاله. تبعوا معايا هذا الفيديو ونوريكم الطريقة اللي غنصايبوا بها القريعه. عندي هنا قريعه مقطعه، عندي هنا بطاطا، عندي هنا خيزو، عندي هنا دنجال. شوفوا معايا كلشي قطعته وصيبته على هذا الشكل هذا، والتوابل دايرة عليهم كلهم بحال بحال. دايرة هنا مليحة ودايره شوية البزار، شوية الكمون، شوية القزبر حبوب ومليحه. هادو هما التوابل اللي دايرة عليهم. ونزيدهم شوية الزعتر فاش نصايبهم في اللاطه، غنزيدهم شوية الزعتر وغنزيدهم شوية ديال الزيت وغندخلهم معايا الفران، وكنديروهم في الفران وكيجيو البنات ما تشبعش منهم، كيحمقوا كيحمقوا بنانين ما تشبعيش منهم. هانتوما غتشبعوا، تبعوا معايا الطريقة وغتشوفوا معايا. وهاد الطريقة ديالنا باش درناهم في اللاطه، استفناهم بهاد الطريقة هذه، ودرت عليهم شوية الزعتر، ودابا غادي نزيد عليهم زويته وغندخلهم للفران. هانتوما البنات تبعوا معايا، هانتوما كنديروا لهم زويته غير هكا، كنرشوا عليهم بحال هكا هكا البنات، وكندخلوهم للفران. كيجيو البنات فنين فنين ما تشبعوش منهم، كيحمقوا واحد المذاق وواحد البنه يا سلام. وشوفوا الشكل النهائي ديالنا منين خرجناه من الفران، ما شاء الله البنات ما شاء الله، كيحمق كيحمق. الدنجال مقرمش مقرمل، البطاطا ديالنا طايبه كتحمق. ها نتوما البنات شوفوها كي دايرة ما شاء الله ما شاء الله، جا فيه واحد المذاق وواحد اللوغو وواحد البنه ما نقول لكمش كيفاش دايرة. هذا كيترافق مع الدجاج محمر، كيترافق مع الدجاج مفور، مع اللحم مفوره، مع اي حاجة. التطبيق واعر واعر، هاد الوصفة هذه واعرة ما تستغناوش عليها، ونوضوا صيبوها وفنه وبنينه. وشوفوا معايا. وها حنا الشكل النهائي ديالنا، ورافقناها بهاد الشليضه ديال المطيشه والفلفله والبصله، كتجي معاها ممتازة وكتحمق كتحمق البنات، فنه فنه، ما كضر في المعدة، ما فيها زيوت، ما فيها حتى شي حاجة، مشوية في الفران، كتحمق بنتها بمذاقها بمنظرها. كنبغيكم تدعموا هذا الفيديو وتطلعوه لاكبر عدد باش كلشي يستافد، باش كلشي يستافد وكلشي يشوف هذا الفيديو. ودعموا اختكم نعيمه وعاونوها، وراها محتاجه الاونيات ديالكم. ودخلوا عندي، مني كتدخلوا عندي وتخليوا لي شي commentaire زوين كنفرح بزاف، وبغيتكم تفرحوني. شكرا لكم بزاف، وكنحمق عليكم وكنموت عليكم داخل الوطن وخارج الوطن. عاونوا اختكم ودعموها، راه عندي ال compte طايح بزاف بزاف، بغيتكم تدعموني وتعاونوني، وكنبغيكم وكنحمق عليكم، وتحية لكم من القلب للقلب، وبالصحه والراحة، ومازال مازال الخير لقدام.